مصطفى بسكري للحديث عن مباريات اليوم ومباريات الغد، وأيضا كنا نتحدث عن مواجهة المنتخب المصري اللي انهزم بالثلاث أمام البلد المنظم منتخب روسيا الذي قطع التأهل إلى الدور الثاني. بيض ضئيلة جدا بالنسبة للمنتخب المصري. أنا أفضل أن أبقى مع منتخب مصر في ثواني فقط، في دقيقة. قبل الاتصال أمين أكساس كان يتحدث طبعا زميلنا محمد عطاء الله على أن المنتخب وصل إلى هذه المنافسة، ومفاجأة الخسارة هذه في المباراة الثانية. حقيقة حكيم باش نقولوا مفاجأة ما راهيش مفاجأة كي يخرج فريق إسبانيا هذيك مفاجأة، فريق أرجنتين مفاجأة، فريق الألماني فريق مفاجأة. هذوما المنتخبات كي يخرجوا من الدور الأول مفاجأة. أنت كي ما تروحش 28 سنة لا كوب دي موند ومع تجي هذه ماهيش مفاجأة. أنا بور موا سي ان لوجيك انا نقول باللي هذا الجورناليست هذا سي نورمال راه يهضر على بلادو، يهضر بلي سونتيمون. انا نقول مي باش تقول مفاجاه فريق المصري انا نقول لا. فريق بالملاط الا يكفي المنتخب المصري انه تاهل في بعد فتره من الغياب 28 سنه، خدم هذا المنتخب بعد ازمه ربما لا. هي في الخلاصه داروا فريق حاب يقول فريق شاب وما عندهمش قدره، ما عندهمش مثلا كاباسيتي باش يروحوا بلي لوان. انا جست باش نعطينا انفورماسيون بلي الفريق هذا راح يواجه فريق سعودي يدير نتيجه ايجابيه، وحاجه اللي راح اللي يقدر يخرجوا حاجه ان بونيس الحارس تاعهم الحاضري بالك راح يدخل في الاستوار. بالك هذه حاجه اللي تفرح الفريق المصري وحنا نتمناو له النجاح. محمد شعيب، حظوظ ضئيله جدا بالنسبه للمنتخب المصري، راح يواجه المنتخب السعودي. المنتخب السعودي طبعا سنتحدث عليه بعد قليل، راح يواجه ايضا منتخب اوروغواي. منافسه صعبه بالنسبه لهذا على الاقل هذا الدور باش يتأهل المنتخب المصري صعب جدا. امبوسيبل انا نقول بلي لا روسي والأوروغواي هما راح يتأهلوا، اما فريق مصري وفريق سعودي ما عندهمش. سيخرج مصطفى بسكري، سيعود المنتخب المصري في الجولة الثالثة. الملامح كما راهي تروح رايحه لتما، لان اليوم شفنا الخسارة الثانية تاع الفريق المصري. نظن باللي الفريق الاوروغواي راح يغتنم الفرصه امام الفريق السعودي باش حتى هو يضمن التاهل ديالو غدا. والمقابله الثالثه راح تكون تقريبا شكليه للفريقين ما بين روسيا واوروغواي، لان في حسابات باش على الاقل بعض اللاعبين يعني ربما يريح بعض اللاعبين، يشوف امور واحده اخرى من الناحيه التكتيكيه او التقنيه. المدربين الاثنين تاع الاوروغواي وتاع المنتخب الروسي. نظن باللي يعني الحظ مصر والسعوديه يعني حظ قليل جدا. لا باش ما نقولوش منعدم. امبوسيبل جامي مصر تكاليفي جاز دوزيام تور ب 3 بوان. ما كاش اللي يجوز ب 3 بوان. صعب هذيك يعني تكون صعيبه جدا. لازم انا باش تجوز لازم السعوديه تتغلب على الاوروغواي. وهذا الشيء يعني شويه. سأتي إلى هذه المباراة بعد قليل. إذا كان ممكن حتى نعطي إذا كان ممكن إحصائيات هذه المواجهة. شكرا زميلنا إسلام بقريعة على هذا التحضير المميز أيضا مع زميلنا إبراهيم. أعطينا إذا كان ممكن إحصائيات هذه المواجهة، وضيوف الكرام يحللون هذه الإحصائيات. هل كان المنتخب المصري يستحق هذه الخسارة؟ المنتخب الروسي هل كان أقوى؟ مصطفى بسكري، بالنسبة لي التسديدات 11 تسديدة مقابل بالنسبة لروسيا مقابل 13 بالنسبة للمنتخب المصري. التسديدات داخل الإطار 3 للمنتخب الروسي، 1 فقط للمنتخب المصري. فرص التهديف كانت 2 بالنسبة للمنتخب الروسي، 1 للمنتخب المصري. بالنسبة للمس الكرة داخل منطقة العمليات، وهذه مهمة جدا حتى نشوفوا الهجمات كم كانت 39 مقابل 27 للمنتخب المصري. 39 بالنسبة للمنتخب الروسي. بالنسبة لنسبة التمريرات 78% بالنسبة للمنتخب المصري، و72% بالنسبة للمنتخب الروسي. متفوق نسبيا نسبة التمريرات الحاسمة. الفوز بالثنائيات كان 68 هكذا ب 57. نعم. بالنسبة للاستحواذ 49% بالنسبة للمنتخب الروسي، 51% للمنتخب المصري. وكأنه كل ما كنت تقول أمين سأتي إليك.
يهم الاستحواذ. الاستحواذ لازم تشوف واش من المنطقه اللي تكون الاستحواذ. اذا تستحوذ في المنطقه تاعك نتايا ما بين مدافعين تقعد الكره عندك في الدفاع، هذا ماشي استحواذ، هذا استحواذ يعني سلبي. الاستحواذ لما تكون في المنطقه تاع الخصم وتستحوذ على الكره وتصنع الفارق، هذه استحواذ ايجابي. اما اذا تستحوذ الكره تاع في الدفاع تاعك، هذا راهو استحواذ سلبي وما يجيبش النتيجه، والنتيجه هي اللي تتكلم مع الاخر. تشوف التسديدات، لما تشوف يعني التمريرات، كيف تشوف التمريرات الحاسمه، ولو انها كانت تقريبا رايحه متوازنه تقريبا، اغلبيه رايحه شويه للفريق الروسي، ولكن هذا ما يعنيش باللي الفريق المصري كان في مستوى تاع المقابله، لان نعاودوا نرجعوا للاستحواذ تاع الكره والتضييع الكرات اللي ربما اللي ما داروهاش هنايا. وين كانوا يضيعوا الكره الفريق المصري؟ في المنطقه تاعو. وين يعني يسترجع الكرات، هنا مهم جدا في المناطق الحساسه اللي ما كانتش واضحه هنايا في الاحصائيات، الا ان كانت في 30 متر تاع المنطقه في الفريق المصري اللي كان يعني يعاود يسترجع الكره الفريق الروسي اللي كان يضغط عليه. هذه الامور اللي ربما اللي ما تكلمناش عليهم في الاحصائيات. صحيح، لا يستحق تماما بالنسبه لمحمد شعيب، لا يستحق المنتخب المصري اليوم المباراه، ما يستحقش حتى التعادل بالنسبه لادائه. انا اتحدث عن الاداء. الاداء واش قدم اليوم ما يسهلش تعادل. واش اليوم كانت فيها اخطاء، كان فيها ما ربحوش لي ديول بزاف. وكي تشوف اليوم لو بورسونتاج تاع شحال من مره دخل البوكس تاع الفريق الخصم 27%، ماركونز لا روسي داروا 39% الاخر. دونك انا نقول باللي وزيد النتيجه 3-1، دونك ما يستاهلش باش يفوز بالمقابله. لا غبار عليه. هل تنتظر طائرة السعودية وطائرة المنتخب المصري في مطار في روسيا؟ هذا ما سنعرفه طبعا غدا مع العربية السعودية. السنغال حفظت ماء وجه الأفارقة يبدو مقنعا أمام بولندا بهذه النتيجة. سجل ضد مرماه مدافع بولندا كيونيك في الدقيقة 37، نيونغ في الدقيقة 60 بالنسبة للمنتخب السنغالي، ولكن غريغوروز كريتشوفياك الدقيقة 86 بالنسبة للمنتخب البولندي قلص النتيجة. هذه هي صور المباراة. شاهدوا كيف انطلق بهذه الطريقة. هذو هم الأفارقة اللي يقدموا مباراة كبيرة. نيونغ طبعا كان مميزا بهذه الطريقة، هذا ولا واحد يوقفه لا أعتقد بهذه الطول أو بهذا. وهذا هو المدرب الشاب، بعد قليل عودوا رجعوا ليه. هذا المدرب الشاب 44 عام، لعب وتدرب وتعلم وأخذ أيضا ممن يفوقونه خبرة، وما قالش أنا لا أتدرب ولا أدرس ولا أي شيء. الناس تتعلم، من حقهم يفرحوا رغم أنه بدون دجاجة. هذا هو المنتخب اللي قال لهم لازم دجاجة. يلا أعطيني تصريحات من فضلك. Ils ont réussi à faire leur histoire. Aujourd'hui, nous, on a commencé la nôtre contre la Pologne. Et ça sera à nous d'écrire notre propre histoire et d'aller le plus loin possible. Parce qu'on a un beau groupe et on mérite d'aller le plus loin possible. عودة المظفرة بالنسبة للمنتخب السنغالي من خلال الفوز على بولندا على ملعب أوتريكت أرينا في العاصمة موسكو. مصطفى بسكري، أقنع منتخب السنغال أمام بولندا ثنائية، هل أقنعت المتتبعين؟ لما نشوفوا الفريق السنغالي يعني لعب الند للند مع الفريق البولوني، واحيانا كان يفوقوا من ناحيه التقنيه، لان هنا يملك التقنيه الفرديه في المستوى، وزاد عنده القوه البدنيه الخارقه للعاده. بعض اللاعبين وين يفوقوا اللاعبين تاع الفريق البولندي اللي حتى هما يعني عندهم بنيه قويه، ولكن الفريق السنغالي تفوق عليه من كل النواحي. من الناحيه التنظيميه لما شفنا الفريق السنغالي يعني لعب بطريقه يعني جديه وانضباط كبير في المنظومه 4-4-2، وين لعب بطريقه يعني جديه كبيره، ما خلاش المساحات للفريق الفريق كلاسيكيه. لا
لا كلاسيكيه، ولكن بالنكهه تاع السنغاليين حسب الفرديات نتاعهم. لان في لما يكون عنده الكره يلعب 3-2 3-1، ولما يضيع الكره يعاود يرجع ويدير الكتله تاعو ب 4-2، ويستنى الفريق البولندي باش هو يصنع اللعب اللي ما قدرش يواسيه. والشيء المهم والاهميه الذكاء في التنفيذ من الناحيه الدفاعيه والتصرف العكسي لما يروحوا في الهجوم، واللي فرضوا على ليفاندوفسكي. ولا ليفاندوفسكي يعني غلقوا له كامل ما نفذ، ولات الكرات ما تلحقوش كثير، واللي رغموه ولا حتى يرجع الى وسط الميدان يحاول باش يلعب. يعني عاودوا نحاولوا كاع ديك النكهه تاع باش يسجل الاهداف. الشيء اللي يعني اللي المهم والاهم هو الذكاء التكتيكي لبعض اللاعبين. محمد شعيب بسكري يقول لك انه الفرديات، صحح لي ان نسيت شيء، فرديات القوه البدنيه والذكاء صنعت الفارق امام المنتخب البولندي ليس بالمنتخب الضعيف. تاسع اعتقد يا زملاء، طبعا اسلام ثامن ترتيب عالميا، يعني موش منتخب سهل. لا انا نقول باللي اليوم المقابله كانت ليتي اونجاجي بوكو دونجاجمون، ربحوا بزاف لي ديال وخاصه في وسط الميدان. وزيد تشوف لي لين تاع فريق سنغالي، تشوف شاك لين كاين ليدر. شوف او نيفو دو لا ديفونس كاين كوليبالي اللي كان يقود في الدفاع تاعو، نعرفوا كوليبالي يلعب في نابل. كان ميم اللي كان قدامه ساني يلعب في نوف. دونك سي دي جو اللي عندهم بوكو ديكسبيريونس في بوكو دو ميتي. في الوسطان كان دائما تحكي على الخبره محمد شعيب، ماشي خبره لو ميتي الاكسبيريونس. شالك 04 ساني ولا في انوف؟ ساني لا في شالك. في شالك. دونك سي دي جوار اللي عندهم بوك الميتي، وعندهم تن مستوى لا باس به. تحكي على سليف ساني يلعب في هانوفر. في هانوفر قلت لك الالماني. نعم. عندهم في الوسطان عندهم ماني، عندهم صار ادروات، عندهم ديان نياك نيون sur le côté. Donc c'est une équipe bien équilibrée. سي ان لوجيك انا نقول باللي هذا الجورناليست هذا سي نورمال، راه يهضر على بلادو، يهضر بلي سونتيمون. انا نقول مي باش تقول مفاجاه فريق المصري انا نقول لا. فريق بالملاط، الا يكفي المنتخب المصري انه تاهل في بعد فتره من الغياب 28 سنه، خدم هذا المنتخب بعد ازمه ربما؟ لا هي في الخلاصه داروا فريق، حاب يقول فريق شاب، وما عندهمش قدره، ما عندهمش مثلا كاباسيتي باش يروحوا بلي لوان. انا باش نعطينا انفورماسيون باللي الفريق هذا راح يواجه فريق سعودي، يدير نتيجه ايجابيه، وحاجه اللي راح اللي يقدر يخرجوا حاجه ان بونيس الحارس تاعهم الحاضري، بالك راح يدخل في الاستوار. بالك هذه حاجه اللي تفرح الفريق المصري، وحنا نتمناو له النجاح. محمد شعيب، حظوظ ضئيله جدا بالنسبه للمنتخب المصري، راح يواجه المنتخب السعودي. المنتخب السعودي طبعا سنتحدث عليه بعد قليل، راح يواجه ايضا منتخب المنتخب الروسي. نظن باللي يعني الحظ مصر والسعوديه يعني حظ قليل جدا، لا باش ما نقولوش منعدم. امبوسيبل جامي مصر تكاليفي جاز دوزيام تور ب 3 بوان، ما كانش اللي جاز ب 3 بوان. صعب هذيك يعني حتكون صعيبه جدا. لازم انا باش تجوز لازم السعوديه تتغلب على الاوروغواي. وهذا الشيء يعني شويه. ساتي الى هذه المباراه بعد قليل، اذا كان ممكن حتى نعطي اذا كان ممكن احصائيات هذه المواجهه. شكرا زميلنا اسلام بقريعه على هذا التحضير المميز ايضا مع زميلنا ابراهيم. اعطينا اذا كان ممكن احصائيات هذه المواجهه، وضيوف الكرام يحللون هذه الاحصائيات. هل كان المنتخب المصري يستحق هذه الخساره؟ المنتخب الروسي هل كان اقوى؟ مصطفى بسكري، بالنسبه لي التسديدات 11 تسديده مقابل بالنسبه لروسيا مقابل 13 بالنسبه للمنتخب المصري. التسديدات داخل الاطار 3 للمنتخب الروسي، 1 فقط للمنتخب المصري. فرص التهديف كانت 2 بالنسبه للمنتخب الروسي، 1 للمنتخب المصري. بالنسبه للمس الكره داخل منطقه العمليات، وهذه مهمه جدا حتى نشوفوا الهجمات كم كانت 39 مقابل 27 للمنتخب المصري. 39 بالنسبه
للمنتخب الروسي. بالنسبة لنسبة التمريرات 78% بالنسبة للمنتخب المصري و72% بالنسبة للمنتخب الروسي. متفوق نسبيا نسبة التمريرات الحاسمة. الفوز بالثنائيات كان 68 هكذا ب 57. نعم. بالنسبة للاستحواذ 49% بالنسبة للمنتخب الروسي. أوروغواي منافسة صعبة بالنسبة لهذا على الأقل هذا الدور باش يتأهل المنتخب المصري صعب جدا. امبوسيبل انا نقول باللي لا روسي والأوروغواي هما اللي راح يتأهلوا. اما فريق مصري وفريق سعودي ما عندهمش. سيخرج مصطفى بسكري، سيعود المنتخب المصري في الجولة الثالثة. الملامح كما رايحه لتما، لان اليوم شفنا الخساره الثانيه تاع الفريق المصري. نظن باللي الفريق الاوروغواي راح يغتنم الفرصه امام الفريق السعودي باش حتى هو يضمن التاهل ديالو غدا. والمقابله الثالثه راح تكون تقريبا شكليه للفريقين ما بين روسيا واوروغواي، لان فيه حسابات باش على الاقل بعض اللاعبين يعني ربما يريح بعض اللاعبين، يشوف امور واحده اخرى من الناحيه التكتيكيه او التقنيه. المدربين الاثنين تاع الاوروغواي وتاع مصطفى بسكري للحديث عن مباريات اليوم ومباريات الغد. وأيضا كنا نتحدث عن مواجهة المنتخب المصري اللي انهزم بالثلاث أمام البلد المنظم منتخب روسيا الذي قطع التأهل إلى الدور الثاني. بيض ضئيلة جدا بالنسبة للمنتخب المصري. أنا أفضل أن أبقى مع منتخب مصر في ثواني فقط، في دقيقة. قبل الاتصال أمين أكساس كان يتحدث طبعا زميلنا محمد عطاء الله على أن المنتخب وصل إلى هذه المنافسة، ومفاجأة الخسارة هذه في المباراة الثانية. حقيقة حكيم باش نقولوا مفاجأة ما راهيش مفاجأة كي يخرج فريق إسبانيا هذيك مفاجأة، فريق أرجنتين مفاجأة، فريق الألماني فريق مفاجأة. هذوما المنتخبات كي يخرجوا من الدور الأول مفاجأة. أنت كي ما تروحش 28 سنة لا كوب دي موند ومع تجي هذه ماهيش مفاجأة. أنا بور موا